نتمنى تكونوا على خير وبخير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو بالصحة والسلامة وكل ما كتمناو ان شاء الله. وانا ما غاديش نطول عليكم، غادي ندخل في الموضوع مباشرة. كنت وعدتكم انني باذن الله الى تعالجات ما شاء الله ديك الانسانة اللي متزوجة 12 عام انني نجي ونخبركم ونعاود لكم الرحلة المشقة الطويلة اللي دوزات. وكنت قلت لها سجلي audio باش يسمعوك البنيتات اللي عندي الغزالات، وقالت لي استسمح لحقاش كتبقى واحد الحاجة اللي شخصية وراكم عارفين مع العائلة وهذا، فخافت زعما شي واحد يطيح بالفيديو بالصدفة ولا والصوت يتعرف. ف هذا كتبت لي الكتابة. المهم سمحوا لي راني ما كنمونطيش الفيديوهات، كنهضر نيشان. المهم هاد الاخت الحمد لله ما غنقولش سميتها، المهم غادي نقول المهم هي ماشي ما ساكناش مسكينه في المغرب.